السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إني أسلمنا عجيب أسلمنا لهولو نجر بالشتان دال لهولو مفتي أسكمطه إذا لبه وإذا لبش يعني إذا كان لبش وإذا كان لبه ين حديث بتخرة الدمت الله كزيدا نجاوت حال ونجاوت عشان النبي عليه الصلاة والسلام بزا ورك أما زمن عند وقت كسلات ساعات وجه وده مسجد قبل كزام بوهلا مسجد بمي قبل ساعات عند صحابي اللي بتشو مسجد وسط بتأم تكزوا جنوت يه صحابة سيدنا أبي أمامة يبالان يا أبي أمامة النبي عليه الصلاة والسلام ما لي أراك جالسا في المسجد في غير وقت الصلاة. أبي أمامة هو يا النبي عليه الصلاة والسلام يا أزانيوج النبي يا رحمة يجود رحمة يا النبي. أبي أمامة هو أنا ملكتها له كصلاة وقت وجه مسجد وسط من تسرى له بلوتا كصيم صحابة نقرأتوا النبي عليه الصلاة والسلام لما مفتي سرى لساتوا من علاتوا هموم لزمتني وضيون يا رسول الله علاتوا دين إدها تكازي وسكتوين يسو إدها اللبين يهجنك وزي مسكين كسلات وتكجين لك أمت يقبتين يا رسول الله كذا النبي عليه الصلاة والسلام انقد يوس كذي إدها متوت أبت كذي تنك متوت أبت النقرهم ويا النبي عليه الصلاة بلا لاتو أرى أنتو الله ملتين فرجوا نقروا لاتو بله بلا لاتو اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبغل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. إن ذكر بل إدهان الله يكفل الله كجنقة نجا الله وتعالى بنيان كذا صحابي يذكر من دنا اللهم إني الله وإني أعوذ بك بان تتبقال من الهم والحزن كام كجنقتنا كتكازي بان تتبقال له وأعوذ بك من العجز والكسل كسن فنانا كما تاكت بان تتبقال له بلا وأعوذ بك من الجبن والبغل كسستنا كفرنا كفرات بان تتبقال له وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال بدين بإدا كما غلب كما الشنف أنتم وندلجون دمو الله أكبر كسبوتي بتاش كمان بان تطبق الله ين دعاء بل الله سبحانه وتعالى دهني كفل الله يا إني كجبهبت متنجت الله وتعالى سيدنا أبي أمامة من على باري مسارات يهن نجار يهن ذكر ويهن دعاء درقني الله دهن كفل لي كزي متنجت أسوق جدل لي سيدنا أبي أمامة سلزي إذا كان لبش كسي إذا لم يطعت ذكر له مفتيه أعمال له مفتيه وإذا الله مزور مفتيه سلزي بزي إذا مالنا بزي ذكر مالنا يمن التقم الله توفيق لستن وبالله توفيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.